بركميو سرن جيتا فيتارت مالي إثيوبيا بتكوساين بيكو إملا إجازة إثيوبيا ولين قبصون من رموت بلسوما فرقتهم ما لفتايسا كتر كوني والسمتمو والإيت موتين بحر نجاش بولشسون دوري دما أورومور إرترا كيست مقالي قدو دوك مكانشي بارينتو إلانتي واي بورناف بارينتو مال بيكو في مقامو قاسني جيجيرا ما أسيتي غافلين من رموت قبتيتين قبصا توري كم توري بيتا مرق فندرة دوبا إلالو برباچي سامتي أورومون موتومات بلسومير بيريد إيغا غافين قبصو أورومو كن ديبي أرغچا جراته مد ركو نغينيا أوروميا كن ماري أين كايو غنما جنة ولا بما إنوني ميچافتو لما تانان غنمني كينيا واي ولا بما جرين كاس دانغا أمجلو كان كانسر توك غوبنا داجيتي ولي غرتي بريتوريا كان إفتي ديغودان ورانا في أفكوبي ساجر نموني كاليسا نتمنهيد أكي ساباسنيتو بوسنا غالي ورّا كاليسا هيد وجنين هايرو أمتي رب ساجر مالي فرقفتي مالي في قلما قودة كمبرادي سي هوما ورانا بيوليسا لچنجرو غوتما توف بلچو مال برباچا ويتي غافي دوغاهن قبل وقما من نورمو أبا دبريتي تمارا چاجرمو واني ساف مالون أرغنمو كمتي لالتو سني وان كان كانو في قبتيتو كان كيمو كولينيتي ولين قودچو قبنا قفاكي مرتيسون دنديسو يدا كون ولكتو ما جبورا كمدو مرين أبا أوشاني وجينيني تاسو ما ترجر مالي رغي أورومون إثيوبيا رانفتوكو ترتي موميچ منستيرا دكتور أبي أحمد موتا سياسة دينagdee fi haasummaa irratti Oromiyaa Broadcasting Network OBN waliin taasisan guyyaa dhiyootti nu eegaa